يا مساء الفل. فيلم النهاردة كله مغامرات وإثارة وتشويق، فلو انت أول مرة تشوفني ما تنساش المتابعة واللايك. مش هطول عليكم، الفيلم بيبدأ سنة 1944 وقت الحرب العالمية التانية، وبطلنا بيكون واحد من مشاة البحرية الأمريكية اسمه أليسون، ولقى نفسه ضايع في وسط البحر بعد معركة طحن مع اليابانيين في المحيط الهادي. وبعد كام يوم من اللف والدوران في المية أخيراً لقى بر الأمان ورسى على جزيرة اسمها تواسيدا. وبنشوف أليسون بيدخل الجزيرة وهو حذر جداً عشان بيبقى خايف ليكون اليابانيين محتلينها، بس بعد ما لف فيها شوية ملقاش حد خالص، فاطمن وقال إن الجزيرة شكلها مهجورة ومفيش قلق من العساكر اليابانية. وهو بيتمشى دخل كنيسة واتفاجئ براهبة زي القمر بتكنس الأرض. وأليسون ما بيكونش مصدق إن في ست عايشة لوحدها هنا. وبنلاقي الراهبة خافت في الأول، بس لما عرفت إنه عسكري أمريكي هديت وبتقوله إن اسمها الأخت أنجيلا، وإنها قاعدة لوحدها بعد ما بقية البعثة سافروا فيجي وسابوها. فأليسون استأذنها يقعد ويرتاح شوية في الكنيسة. ولما صحي من النوم بيلاقي أنجيلا بتصلي، فراح طفى النار كلها فوراً عشان خايف إن اليابانيين يشوفوا الدخان ويعرفوا طريقهم. فأنجيلا بتعتذر له إنها ما كانتش واخدة بالها وبتقدم له أكل. وبعد ما خلصوا أليسون بيطلب منها سيجارة، بس ما لقيتش غير بايب بتاع الأب فيليبس اللي مات من كام يوم. وبتحكي له إنها وصلت الجزيرة مع الأب فيليبس من 4 أيام بس عشان يدوروا على قسيس تاني، ولما جم يرجعوا السفينة كانت مشيت واتحبسوا في الجزيرة. وتاني يوم أليسون بياخد أنجيلا عشان يدوروا على أكل، وبنشوف إن الجزيرة دي بيطلع فيها خير كتير قوي، وأليسون بيطلع على الشجر عشان يجيب فاكهة. وبعد كده بيسمع صوت خنزير بري، فبيمشي وراه ولقاه عايش في كهف مستخبي، بس ما بيقدرش يقتله بالرمح الخشب. وبعدها بشوية أنجيلا بتشوف سلحفاة في البحر وبتشاور له عليها، فأليسون بيجري وراها بحبل ومركب بدائي وطلب مساعدة أنجيلا، وفعلا مسكها، بس السلحفاة كانت قوية وسحلته في المية، وأنجيلا كانت هتموت من الرعب عليه. والسلحفاة بتغطس بيه لتحت، بس ربنا ستر وأليسون بيطلع ومعاه السلحفاة كمان. وهم بياكلوا أليسون بيقول لها إنهم ممكن يعيشوا هنا سنين بالفاكهة والأكل ده، بس ما ينفعش يفضلوا محبوسين طول العمر. وبيخطط إنه يسافر 300 ميل بالمركب البدائي ده لحد فيجي عشان أنجيلا تكمل رسالتها كراهبة. مع إن الخطة مجنونة، بس أنجيلا بتوافق وبيقرروا يخوضوا المغامرة. فأليسون بيبدأ يظبط المركب وأنجيلا بتعمل الشراع، وهم بيرغوا مع بعض. أليسون بيقول لها إنه مش فاهم إزاي واحدة حلوة زيك عايزة تبقى راهبة، لأنه كان فاكر الراهبات دول ستات عواجيز بس. فأنجيلا ردت إن ده قمة سعادتها، زي ما هو حلمه يبقى عسكري مارينز. وفجأة طيارة يابانية بتعدي، فبيستخبوا فوراً، وأليسون بيعرف إن دي طيارة استطلاع وهيرجعوا تاني، فبيقرر ياخدها للكهف اللي لقاه قبل كده عشان يباتوا فيه. وفعلاً اللي خاف منه حصل، الطيارات اليابانية بترجع وقعدت تضرب في الجزيرة. وفي الوقت ده أنجيلا بتكون مرعوبة من الانفجارات، بس أليسون بيطمنها. ولما الضرب بيخلص بينزل يشوف إيه اللي فاضل، لقى الدنيا كلها اتدمرت، والأكل والمركب اللي كانوا بيجهزوه كله راح. فأليسون بيجيله إحباط، وبيبقى أملهم الوحيد إن الجيش الأمريكي يجي ينقذهم. وبعدها بشوية السفن اليابانية بتوصل وبينزلوا كتيبة عشان يحتلوا الجزيرة. فأليسون فهم إن كده مفيش أمان، فاتحشروا في الكهف وفضلوا كاتمين أنفاسهم، والعساكر اليابانيين بتلف حواليهم، بس ربنا ستر واليابانيين بيفتكروا إن الجزيرة فاضية وبيرجعوا. فأنجيلا جات لها فكرة مجنونة إنها تسلم نفسها ليهم، لعل وعسى يحترموا إنها راهبة، بس أليسون بيرفض تماماً وبيخاف عليها. وبعدها وهو بيدور على سمك بيتفاجئ ب3 عساكر يابانيين، فبيستخبى ورا صخرة والموج غطاه وما شافوش، فبيرجع للكهف بالسمك، بس أنجيلا ما قدرتش تاكله ني وبتعتذر له. فبنشوف أليسون بيخاف عليها، فبيقرر يغامر ويسرق أكل من معسكر اليابانيين. وفعلاً بعد ما بيشتت الحراس بيدخل المخزن وبيملى شنطته أكل، بس وهو خارج العساكر بيدخلوا، فبيستخبى وبيتزنق لحد الصبح. ولما الضابط بينادي على العساكر عشان يتجمعوا في الطابور، أليسون بيستغل الفرصة وبيهرب.
وبيرجع الكهف وهو معاه الأكل، بس أنجيلا بتكون زعلانة ومنهارة عشان سابها لوحدها. وفي اللحظة دي أليسون بيحس لأول مرة إن في حد بيخاف عليه وبدأ يحبها. وتاني يوم بيعمل لها مشط ووردة هدية، وهي فرحت، بس قالت له إنها قصت شعرها كنوع من التضحية لما أخذت نذورها الأولى. فأليسون بيسألها لو ينفع تتراجع وتعيش حياة عادية، فبتقول له إنها قدامها شهر قبل ما تاخد النذور النهائية اللي تخليها راهبة طول العمر. فأليسون بيفرح إن لسه في أمل. وفجأة بيسمعوا انفجارات، ودي بتبقى معركة بحرية في المحيط، وأليسون بيتمنى إن الأمريكان يكسبوا عشان اليابانيين يمشوا. وفعلاً تاني يوم اليابانيين بيسيبوا الجزيرة، والاتنين بيفرحوا جداً وبيخرجوا من الكهف، وبيلاقوا اليابانيين سابوا وراهم أكل كتير. وهم بيحكوا مع بعض، أنجيلا بتستغرب إزاي واحد زي أليسون لسه ما اتجوزش. فأليسون بينتهز الفرصة وبيعترف لها بحبه، وبيقول لها إنه عايز يتجوزها وتلغي موضوع الرهبنة ده. بس أنجيلا بترفض وبتقوله إنها وهبت حياتها لربنا ومش هترجع تاني. فأليسون بيتضايق والجو بيبقى بايخ بينهم، فبيسيبها وبيمشي. وتاني يوم بيعتذر لها وبيقول لها تنسى اللي قاله، وإنه فهم إنها مخلصة لرسالتها زي ما هو مخلص للجيش. وبالليل أنجيلا بتلاقي إزازة خمرة يابانية في شوال رز، فشربوا منها، وأليسون بيسكر وبيبدأ يخرف في الكلام ويضايقها، وبيقول لها إن الراهبات بيبقوا وحشين وعواجيز، وإنهم هيعيشوا هنا للأبد ومحدش هينقذهم. فأنجيلا عيطت وبتجري في الغابة، والدنيا بتكون بتمطر. وتاني يوم لقاها مغمى عليها وحرارتها عالية جدا، وهو شايلها بيشوف السفن اليابانية راجعة تاني، فاضطر يرجع بيها للكهف في ظروف صعبة ومن غير أكل. وأليسون كان هيموت من القلق عليها، فقرر يعمل مهمة انتحارية ويروح يسرق غطا عشان يدفيها. وهو هناك عسكري ياباني بيقفشه، بس أليسون بيعرف يقتله بالمطوة ويرمي جثته في البحر من غير ما حد يحس. وبيرجع وبيغطيها، واضطر يقلعها هدومها المبلولة عشان ما تبردش. ولما فاقت اتصدمت، بس أليسون شرح لها اللي حصل واعتذر لها، وهي شكرته وعرفت إنه راجل شهم ومحترم، وقالت له إنها جريت مش خوفاً منه، بس خوفاً من كلامه إنهم مش هيخرجوا من هنا أبداً. وفي اللحظة دي اليابانيين بيلاقوا جثة صاحبهم، فولعوا النار في الغابة كلها عشان يلاقوا اللي عمل كده. وعسكري ياباني بيلاقي فتحة الكهف وبيطلب من صاحبه قنبلة عشان يفرتك المكان، فأليسون بيستعد يخرج عشان يسلم نفسه. بس فجأة حصل انفجار كبير والغارة الأمريكية وصلت، وأليسون بيفرح جدا، وقعدوا يتفرجوا على الأمريكان وهم بيمسحوا اليابانيين. وأليسون بيعرف إن السفن مش هتعرف تنزل الجزيرة طول ما في 4 مدافع يابانية، فقرر يخرج لوحده ويعطل المدافع دي. أليسون نجح في مهمته وخلى أمريكا تكسب المعركة، بس اتصاب في الانفجار. ولما السفن بتوصل أنجيلا بتكون بتعالجه، وأليسون بيعرف إن دي لحظة الوداع، فبيشكرها إنه عرفها وبيتمنى لها السعادة. وهي بتقوله إنها مش هتنسى إنها قابلت راجل بجد زيه صانها واحترمها. والعساكر الأمريكان بيوصلوا وبياخدوهم، وأخيراً بعد أسابيع من العذاب الاتنين نجوا وطلعوا من الجزيرة. وكده بيخلص الفيلم، وفي النهاية ما تنساش بقى تدعمنا بلايك وتشترك في القناة عشان تشوف الملخصات الجاية واللي أكيد هتعجبك. ونشوفكم المرة الجاية. باي باي.